Hi، ما اشتقتوا لي؟ انا اشتقت لحالي. اليوم جايب لكم وصفة كيك للعالم السناجل والكسلانين، يعني مثل متابعيني. يلا قوموا جيبوا لي jar حطوا لي فيه بيضتين، كاسة الا ربع سكر، وظرف فانيلا، ومثل العادة اخفقوا لي هدول كلهم مع بعض، وضلوا عم تخفقوا هيك لتنكسر ايدكم. طبعا انا رح اقول لكم انه خفقت بهاي، بس انا بالواقع خفقت بالكهربائية. نص كاسة حليب، نص كاسة زيت نباتي، كاستين وربع طحين، معلقة كبيرة كاكاو، وهالمرة مدللكم هيك جايب لكم كيك شوكولا مو كيك عادي، واخر شي ظرف baking powder، وبنخفقهم مرة تانية، وهيك بكون صار عنا خليط وبيرفع الراس لحتى يصير عنا هيك قوامه. وهلا بنجيب مقلاية بندهنها بزيت نباتي، وهلا بننزل الخليط وبنتركه على نار هادية وبنغطيه. وهلا بعد ما شلناه من الغاز بتجيبوا لي عود وبتشكوه هيك، اذا طلع ناشف يعني جاهز، واذا ما طلع ناشف كلوه هيك وخلصوني. وهلا الحركة السحرية بس فيكم تستغنوا عنها، كيف حركة سحرية وفيكم تستغنوا عنها ما بعرف، بس انه المهم هيك كاسة حليب بتسقوا لي الكيك هيك. الله، شوفوا على هالكيك قد ايه بشهي. وهذا الكيك مو طيب الا اذا كان معه صوص شوكولا. بنقول بسم الله. وهيك كان كيك السناجل والكسلانين، جربوها وابعتوا لي قطعة والا بعملكم block. ها بحبكم كثير كثير، بشوفكم بالفيديو الجاي، bye bye.